السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير وفي أحسن حال. هنعمل النهاردة كتف بتلو في الفرن، ازاي يبقى لونه حلو ويفضل طري معانا ويبقى مشوي كده وجميل. تابعي معايا الفيديو، لو عجبك لايك وشير. عندي هنا كتف بتلو مغسول ومتنضف ومتصفي حلو جدا ومعمول له فتحات بالشكل ده. نعمل له أو نخلي الجزار يجهزه بالطريقة دي، حوالي 4 كيلو وشوية. وعندي للتتبيل ملح حوالي معلقة كبيرة، وكبابة صيني معلقة صغيرة مليانة، وفلفل مطحون فريش اسود معلقة كبيرة، وعندي لوري وزعتر او اوريجانو الموجود عندكم والاعشاب اللي بتحبوها، زيت، شوية من الخل الاحمر، وعندي دبس رمان بيدي لون وطعم ويشيل برضو لو فيه اي زفارة، وبصل وطماطم. هبتدي اجهز التتبيلة. بصل وطماطمايه كده هاخدهم اعصرهم مش ابشرهم، واصفيهم بالشكل ده، وانزل بالملح. الفلفل فريش طبعا ده اساسي، يعني ممكن استغنى عن اي بهار الا الفلفل. وشوية الاول سبايس الكبابة. انا ما بحبش الاكل التقليدي اضيف حاجات كتير، اهم حاجة يبقى فيه سنس كده الحاجات اللي بنضيفها، مش مجرد نفضل نحط في حاجات وخلاص، بدل ما تخلي الطعم حلو تبوظ الطعم، يعني يجي نكحلها نعميها زي ما بنقول. شوية كده من دبس الرمان، يعني معلقة كبيرة. وهقلب كل الحاجات دي مع بعض، ادوب الملح، وعلشان تبقى التتبيله كده جاهزه اتبل بيها الكتف. اللحمه دي بتكون طريه، فعلشان كده وكمان لونها فاتح انا حطيت دبس رمان، يعني مش اي لحمه ممكن نحط فيها علشان لونها ما يغمقش قوي. البتلو بيكون فاتح وطري، هتديها لون حلو وفي نفس الوقت بتدي تيست جميل، وهي والخل كده يعني لو في زفاره في اللحمه او كده بيشيلها. قلبت كل الحاجات مع بعض، وهبتدي بقى اتبلها. طبعا بنبقى عاملين فتحات كده علشان يشرب التتبيله. معلقه من الزيت، تقدري تحطي اي نوع زيت، انا حطيت زيت زيتون، بحب يعني زيت الزيتون. وانزل بقى بالتتبيله، هتبلها كويس، وبعد كده اسيبها ساعه او اكتر زي ما انت عايزه، على حسب الوقت اللي انت هتشتغلي، بس هي بما انها مفتحينها بالشكل ده فبتشرب التتبيله بسرعه. نزلت بالتتبيله كلها. انا بحب البساطه في البهارات، يعني اكلنا التقليدي ده محبش احط قرفه والحاجات الكتير ومش عارفه 7 بهارات والكلام الكتير ده. كتر البهار بيبوظ لي بيفسد لي الطعم، انا محبش بهارات كتير. وقلبتها وهسيبها بقى كده متبله، وكده خلاص هجهزها للفرن. بعد ساعه هعملها على طول، يعني حتى لو مستعجله وصفه سريعه مش هتاخد منك وقت خالص وتكون جاهزه. شويه الاعشاب كده تحت، ده اوريجانو، ورق اللوري، والفرن سخن. الفرن انا مجهزاه، يا دوب هجهزها والفها كويس وادخلها الفرن. الطماطم والبصل قطعتهم نص، ده علشان بيدي ريحه برضو في السوا، وفي نفس الوقت ما تنشفش، يبقى حواليها سوائل كده بسيطه، مش هحط ميه. بعد ساعتين نفتح عليها، لو هي لسه مش مستويه كوبايه ميه صغيره مغليه، ما نحطش ميه ساقعه، علشان تبقى مشوية كده حلوة، تبقى يعني روست كده كأننا كمان شوينها على الشواية، تبقى محمرة وفي نفس الوقت طرية ومستوية حلوة جدا. ما نحط السوائل علشان ما تبقاش كل واحد بقى حسب ما بيحب بيكون درجة السوا ازاي. عايزينها فيها سوائل هتحطي مية، هي اساسا بيبي ومش محتاجة مية، هي هتستوي كده على الستيم بتاعها، تطلع بخارها وتستوي. بقفلها كويس جدا، وحطيت ورقة زبدة علشان تفصلي ورق الفويل عن اللحمة، ما تلزقش في اللحمة كده، مش كويس طبعا الحاجات دي صحيا. عزلتها بس وبقفل كويس، بحاول اقفلها كويس جدا، وهدخلها على الفرن. اول نص ساعة بحطها من تحت في الفرن، من تحت مش على الرف، لغاية ما تبتدي النار تاخد فيها، علشان يعني تسخن كويس وتبتدي تشكشك كده، نسمع شكشكة شكشك كده نبتدي نرفعها على الرف. هدخلها بقى الفرن كده، الفرن من تحت وسخن، الفرن على حرارة عالية أول نص ساعة لغاية ما تبتدي الحرارة تاخد فيها. هنا بعد ساعتين لقيتها دخلت في السوا، مش محتاجة بقى مية ولا حاجة، سبتها كمان ساعة وبرضه متغطية. وهنا بعد ما استوت، لو الوصفة عجبتكم لايك وشير، ما تنسوش الاشتراك. أشوفكم الفيديو الجاي، باي باي.